Bon السلام عليكم خاوتي، كي راكم؟ لاباس عليكم؟ ان شاء الله تكونوا bien. اليوم الفيديو هذا راح نخرجوا في المسيرة تاع 8 مارس وراح نصوروا لكم. وميرسي خاوتي على 3300 abonnés. خاوتي دير لنا j'aime و abonner و commentaire مليح، وتحية الجزائر. خاوتي نخليكم مع الفيديو. طول الزمن، طول الزمن. ديمقراطية جزائر حرة، ديمقراطية جزائر حرة، ديمقراطية جزائر حرة، ديمقراطية. الشعب يريد تحرير الوطن، الشعب يريد تحرير الوطن، الشعب يريد تحرير الوطن، الشعب يريد تحرير. مالي زمني، روحي مالي، روحي مالي، روحي مالي، روحي مالي، نفسي بدني، نفسي بدني، نفسي بدني. FBI, open up! روحي مالي، نفسي بدني، وأنا الحامي لك بالمحن، لتعش حرا طول الزمن. l'Algérie 1 2 3 viva l'Algérie، 1 2 3 viva l'Algérie، 1 2 3 viva l'Algérie، 1 2 3 viva l'Algérie. شكرية. جيبوا البياري زيدوا الصاعقة. خاوتي فهمنا صح باللي شعب الجزائر ما يرضاش على حقه ويا بوتفليقة اخرج. الشعب ما راهوش حابك، كان حابك بكري، كي كان حابك شجعك، كي ما راهوش حابك راح يخرجك وراح ينتصر الشعب على النظام الفاسد وسلمية بدون بلا ما نفسدو. والجزائر ليست بسوريا او بغيرها، الجزائر وحدها بلد 1.5 مليون شهيد.